سلام البنات، واش اخباركم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله كامل تكونوا بصحة جيدة وانتم تشوفوا في la vidéo هذه. جيتكم حبيباتي بعد غياب طويل، عندي ياسر ما صورتش معاكم. كما راكم تشوفوا القلب ما يشيش خلاه يصور. راح نشوفوا في الاطفال والنساء اخواننا في غزة وشاو صاري معاهم، ربي ينصرهم ان شاء الله. ما ننسوهمش بالدعاء surtout في السجود. البنات كي تظلوا تصلوا ما تنسوش اخواننا في فلسطين، ندعو لهم ربي ينصرهم ان شاء الله. صباح الخير البنات، يوم جديد، نهاركم زين حبيباتي معطر بذكر الله. اللهم في هذا اليوم أسألك هداية لمن لا يصلي، وقوة لمن يقطع في صلاته، والعون والثبات لمن يصلي. اللهم ثبتنا على طاعتك وحسن عبادتك ولا تجعلنا من الخاسرين. اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب، وبارك لنا في رزقنا ورضنا بما قسمته لنا. اللهم امين يا رب العالمين. قولوا امين حبيباتي، وما تنسوش ديروا لي j'aime وانتم تتفرجوا في la vidéo. ما ديريش ديري j'aime درك حبيبتي، اهبطي ديري j'aime. اسمحوا لي هنا الفيديو فات معايا في الهضرة، ان شاء الله ما تكونوش تختوا معايا، راني مبتدئة ما تقلقوش مني حبيباتي. المهم دخلت la chambre تاعي بعد ما نضت، كنت نضت شوية بكري كما راكم تشوفوا في الجو شوية فيه جليده، شوية لاهوش بارد وماهوش سخون. قلت لكم دخلت la chambre تاعي، قلت نبدل شوية، نبدل les napperons كما راكم تشوفوا طولت وانا دايرتهم. دخلت مسحت شوية la poussière وجيت نبدل. قلت لكم حبيت ندير شوية حاجة simple بركة. جبت les napperons هذوما تاع la guipure هذو في البيج كما راكم تشوفوا فيهم، وجيت نبدل ثاني في décoration زعما باش نبدل هذيك تاع القمره، اقلقت منها قلت نبدلها شوية. عندي هذو تاع الشمع حطيتهم في هذيك تاع ايهاب بطه، هذوكم دايرتهم في جهة راجلي. انتولي كان هي اللي نستعمل فيها، نستعمل فيه تاعي، نستعمل فيه هذيك. ومن بعد جيت لجهتي، الله الله كما راكم تشوفوا كلش محطوط ثم، اي حاجة تلقاها في جهتي، اي حاجة ما تلقوهاش عندي. قلت لكم جيت نحي الحوايج زايدين في جهتي ثاني ونفرغ ونقص شوية، نقص عليا شوية الخن. جيت نحيت قلت لكم هذاك الزايد كله. و اهم حاجة اني دخلت من هذيك القمره parce que قلقت منها، surtout بدات تطفى، ما عادش تمشي قد قد كيما مالف. انا نحب نشعلهم في الليل، نطفي الضواء كامل، نخلي غير تاع ال couloir ونشعل القمره هذيك. كي عادت تصبح شاعله ليلة كاملة بدات تطفى. هنا راني نخير ما بين la boule de neige ونخير ما بين الشمعة هذيك. هذاك الفانوس جابه لي راجلي في عيد المولد كيف كنت مخطوبه. قلت لكم جبت وليت خيرت هذا الفانوس كيما جهتي كيما جهة راجلي. وهنا المصحف حطيته بالواقف، عجلت القط تاعي الله يهديه يمشي في اي حاجة. قبل نشوف les vidéos القطوط ما يمشوش فوق المصاحف، انا تاعي يعفس ويفوت اي حاجة، يعفس يفوت ماكله مصحف اي حاجة. وحطيت ثاني هذاك الفانوس كنت شريته في عيد المولد، غير ما استعملتوش عجلت. قلت لكم قبل البنات اني ما درتش حفلة تاع عيد المولد، درت غير العشاء كما صورت معاكم في les vidéos اللي فاتت. ودخلوا la chaîne تاعي دوك تشوفوا les vidéos اللي درتهم من قبل. ثاني تخلصت من les parures de draps وبديت قلت لكم قبل نجبد في les couvre-lits تاعي. هذا ال couvre-lit شريته غير 3 pièces، فيه غير deux coussins وفيه couvre-lit بركة. هذاك ال housse تاع فراش تاع parure de drap من قبل غير هو اللي خرج لي عليه، يعني كنت راح ندير في ال blanc mais ما حبيتش هكا ما يولمش، وليت قلت لكم درت هذاك في ال vert. ودرت les coussins décoratifs، هزيت زوز من الصالون. اني قلت لكم عندي ياسر les coussins décoratifs تاع الصالون، هزيت زوز وخرجوا لي وضربتهم هكا الضربة هذيك زيما تاع الاتراك وزينت بيهم. درت ال coussin هذيك تاع البي وال plaid bien sûr parce que ما نتخلصش منه، انا هي اللي نتغطى بيه. ومن بعد ما كملت فرزت chambre وكنست، عندي غسله تاع قش هنا، جيت باش نطبقها ونتهنى منها. القشو بالسيف يشيح مع الجو هذا تاع نخرجو يبات في البلكون، والله العظيم ندخل في الصباح نلقاه مازال ما شاحش. المهم قلت لكم كملت طبقت القش. اهم حاجة اني نحافظ على النظام تاع القش كيفاه نطبق في الخزانة، parce que لو كان نغفل شوية راح نولي نتغشش. pourtant انا هي العبد المسؤول في الدار، انا هي المسؤولة على القش كيفاه نظمو، انا هي اللي نفسد وانا هي اللي نعدل، يعني هكاك ونتغشش كيف نلقاها ماهيش معدوله. المهم كملت مع la chambre تاعي. هنا راني كملت سيقت الدار كامل، ماشي à chaque fois نقعد نعطيلكم كيفاه نشوف كيفاه نسيق. قلت لكم كملت فرزت la chambre وبدلت les cendriers هذوكم، وجيت هنا نعطر فيها. انا عجبت لي مع الفرش هذا، عجبتني مليح. انتم واش رايكم البنات؟ خلوا لي في التعليقات. انا راني نستعمل في شو اسمه، نستعمل في ال brume textile هذا تاع Odoriste، ريحه الورد تاعو هايلة. كملت سيقت la chambre، نطفي الضوء وبعد نخرج نروح للصالون. هنا جيت نعدلها، ما ندخلش لها صالون ياسر، ما عنديش داخل والخارج، على هذيك ما ندخلش لها ياسر. المهم راني وحدي في الدار، قلت لكم جيت هنا نعدل في الصالون. بعد ما كملت ستفت les coussins تاعها، ندير لها حتى هي رشه من Odoriste ونخرج منها ونروحوا للكوزينه مع بعضانا. هنا كنت طيبت عدس، درت عدس تغديت به انا وعيل زوجي، وكنت نوجد في سلطة باه نتعشى بها انا. وقعدت درت سلطة مفوره، فورت شوية بطاطا، شوية سناريه، شوية جريوات و betterave. السلطة هذه كنت شفتها عند ماما، دارتها اختي وسخفت عليها grave. الخل تاعي ما يديرش، راحت لي الكلمة، الخل تاعي ما يقرش، voilà. وليت درت خلطة هذيك تاع المايونيز اللي تتباع برا بالمعدنوس والثوم والمطارد وكلش هكاك، باه جاتني شوية حامضة. خلطت كل حاجة وحدها وزينتها، قيمت روحي. قلت لكم انا تعشيت سلطه، كنت تغديت معاهم العدس، وفي الليل تعشيت سلطة ودرت غير نص عظمه واحدة بركة، والنص الاخرى مديته للقط تاعي، يعني ما كليتوش بالدرجه، مديته للقط تاعي. هذه هي. كيما نعرفوا القطوطه يحبوا الخضرة ياسر. انا القط تاعي ماشي يحب الخضرة برك، يحب الاخضر واليابس. قالها واحد الميمز في الانستغرام، يحب مال اليتيم ياكلو normal. قلت لكم نحيت له شوية جريوات ونحيت له نص عظمه شرشم وفرماجه وكلاهم مع بعضاهم بصحة ولهنا. قلت لكم بعد هذه الامانة الوصفة حنديرها معاكم دركا، درتها في الصباح باش نحلو بها في الليل. كنت نويت ندير roulé، قلت كملوا معايا la vidéo الاخير دوك نقول لكم. نويت ندير roulé، رحت تفرجت على واحد ال recette تاع جينواز بلا ميزان، للناس اللي ما عندهمش ميزان، يعني بالمغارف، وراح تصلح معاك. يعني كما دوكم تشوفوا معايا la vidéo، نجتني روعه وخفيفة هشه، قال هشه هشه قد قد. قلت لكم نديروا ربع عظمات في ال bol تاع ال pétrin، ربع عظمات ورشه vanille ورشه ملح و5 مغارف سكر. 5 مغارف سكر، يعني تهزي متعرميش ياسر، تهزي وتحطي، متعرميش ياسر وماهيش بلا ياسر. 5 عظمات، 4 عظمات، 5 مغارف سكر و7 مغارف فرينة، رشة ملح ورشة la vanille. قلت لكم نحطوا العظام والسكر و la vanille ورشه ملح مع بعضاهم في ال bol تاع ال pétrin. اللي تحب دير في ال batteur دير، تصلح ليك، واللي تحب دير بال fouet راح تعبك pas plus. ومن بعد تجيبي 7 مغارف فرينه تغربليهم. اللي تحب goût chocolat دير 5 مغارف فرينة و2 مغارف كاكاو نوعية جيدة، انا حبيتها بيضة واصلا ما كانش عندي الكاكاو في الدار. قلت لكم نغربل الفرينة، اللي تحب تغربل فوق الخليط direct من بعد ما يولي ابيض تغربل، غير انا ما نشدش الحساب وليت غربلت في ال bol ومن بعد نزيد نحسب باش نثبت bien. بعد ما بيض لي الخليط، بعد ما طلعت لي العظام مليح وبيض لي الخليط كما راكم تشوفوا، حطيت 7 مغارف تاعي تاع الفرينة وزدت رشه الملح هذيك، انا كنت نسيتها في الاول، بصح قلت لكم عليها باش ديروها انتم في الاول وما تنسوش. قلت لكم نجيب fouet ولا spatule ونخلط من تحت للفوق وفي اتجاه واحد، انا هكا علمتني خالتي، في اتجاه واحد قالت ندير. وبعد نجيب ال moule تاعي بعد ما ندير له papier cuisson ونهبط الخليط تاعي ونحركه بشوية ب cure-dent ولا حاجة حتى يدي la forme تاع ال plat هذاك، وندخله في ال four. انا درته في ال four تاع تريسيتي، درته في ال four تاع تريسيتي في الوسط، درته على درجه 150 درجه ودرته 10 دقائق. قلت لكم في الوسط هكاكا تشيح بركة وتخرجوا. انا درت ساعة 10 دقائق، قلت لقيتها قد قد، يعني كيما قالت كيما لقيتها، كما راكم تشوفوا في النتيجة قدامكم. بعد ما خرجت لي من ال four وهي سخونة هكاك، papier cuisson راح يساعدك، نحاها directement، نقلبها فوق serviette ولا طرشونه هكاكا، تقلبها تنحي لها ال papier cuisson وتكوني تغلفها papier cellophane ولا papier film. انا ما كانش متوفر عندي، حطيتها في ال serviette ودخلتها في sachet حتى بردت شوية. انا حمرت لي جهة بجهة صح هكاك وكانت شاحت، يعني ماهيش نيه كيما نعرفوا جينواز، جهد ما تشيح بركة وتخرجاها. وللامانة كانت هذه اول تجربه ليا انا شخصيا، يعني في الدار كانوا يديروها خواتاتي، ديرها لنا خالتي وعلى عينينا يعني، بصح انا اول مرة نجربها. في دارنا ولا في داري، اول مرة نجربها وخرجت لي روعه. حتى لو كان ما خرجتش مليحة كنت راح نوكلها، يعني parce que صنع يديا. قلت لكم نغطاها ونخليها ترتاح. وهنا بعد ما كملت ارتاحت لي في العشية، قلت جيت باش نديرها roulé، لقيتها صغيرة ياسر، ما كانتش راح تدور لي شوية، يعني ما كانتش كنت راح تدور لي دوره واحدة بركة، حتى شغل ما تهزليش شونتي، ما عمباليش كيفاه ما حطيتها ماهيش راح تجي مليحة. وليت حنديرها طبقه فوق طبقه. جبت كاس وشوية تاع شونتي وطلعته مع كاس غير ربع تاع حليب بارد bien sûr. ومن بعد قسمت الجينواز تاعي عزوز وجيت نشرب فيها بالحليب. وتشوفوا ال quantité تاع الحليب هذيك كامل اللي راني ندير فيها بال pinceau، هذيك كامل شربتها. انا كنت راح نزيدها غير خفت لا تجيني معجنه، parce que قلت لكم هذه تجربه تاعي الاولى. كي كليناها في الليل جاتني شوي ناقصه تشراب. من بعد درت لها la crème chantilly، طلعتها شوي خفيفة بالعاني، ما حبيتش نديرها. اول حاجة ما نعرفش les gâteaux البنات، ما نعرفش les cakes، ال gâteau نعرف نديرهم. على هذه قلت لكم درتها شوية خفيفة، ما باليش غلطه ولا لا. انا قلت بالك باش تزيد تشرب منها شوية الجينواز. ومن بعد زدت عمرت هذيك السكريه وزدت عاودت شربت كامل الجينواز هكاكا. زدت عاودت شربتها كامل وخليتها شربتها شوي، ومن بعد زدت غلفتها كامل ب la chantilly كيما راكم تشوفوا. ما كانش عندي حتى فكرة تاع تزيين، يعني كيفاه نزينها ولا حاجة اصلا. كنت قلت لكم كنت راح ندير roulé وندير شوية شونتي من فوق وشوية tartiné هكا، كي ما صلحتش ليا وليت بدلت الراي ودرت هذه. وما كانتش عندي اصل حتى فكرة يعني كيفاه راح نزينها ولا حاجه، وليت قلت لكم درتها كيف هذه وخلاه. واصلا الفايدة في البنه ما هيش الفايدة في الشكل، المهم تفرحي اولادك بحاجة حلوة، يا لو كان مسكوتشو ولا croquant ولا حاجة. انا دايما ندير، غير قلت لكم مانيش نصور، ندير فيسع فيسع وطبق لهيه. وحبيباتي هنا نكون وصلنا لاخر la vidéo. ما تنسوش تخلوا لي j'aime و commentaire اذا عجبكم المحتوى تاع نهار اليوم اكيد، وما تنسوش تكملوا الفيديو الاخير باه تشوفوا derrière les coulisses واش يصرى معايا. نخليكم على خير حبوباتي، à la prochaine vidéo ان شاء الله، في الامان، bye bye.